لا تجعل الله أهون الناظرين إليك. بمعنى كما تراقب الخلق فاحذر أن تراقب الخلق وألا تراقب خالق الخلق الذي يعلم سرك ونجواك. ولا تجعل ربك أهون الناظرين إليك، ترتكب المعاصي وتنتهك الحرمات وتتعدى الحدود وأنت على يقين أنه يسمعك ويراك. الخشية من الله تبارك وتعالى تكون بمراقبة الله في السر والعلانية. يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. والله يا دكتور محمد لو تدبرنا هذا الحديث لانخلعت قلوبنا. إذا علمت أن قلبك محل نظر الرب في الخلوة والجلوة، في سيارتك الله مطلع على قلبك ومطلع على عملك وحالك، في بيتك، في الشارع، في أي مكان. لا تجعل الله أهون الناظرين إليك.